وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله جل وعلا أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. ونسأل الله جل وعلا أن يجزي من سعى في هذه الدروس خير الجزاء، وأن يجعلها في موازين حسناته، وأن يكتب للجميع الأجر والمثوبة في الحضور وفي الاستماع. ولعل الله جل وعلا أن ينفعنا بمثل هذه المجالس. موضوعنا اليوم هو موضوع مهم، هي وقفات مع سيرة إمام من أئمة المسلمين وعلم من أعلام المسلمين، هو الإمام أبو حنيفة رحمه الله وغفر له. سنتكلم في هذا الوقت الموجز عن سيرته رحمه الله، نسبه وبعض من سيرته. وإلا في الحقيقة والواقع من يقرأ عن هذا الإمام يتفاجأ بكم هائل من المعلومات، وهي معلومات قيمة ومهمة، وليست مجرد سيرة فقط، هي دروس وعبر يستفيد منها الجميع، العالم والمتعلم. لكن الوقت يسير، فبحسب ما يتسع له الوقت إن شاء الله نحاول أن نلقي الضوء على سيرته رحمه الله. فنبدأ بنسبه. من هو؟ هو أبو حنيفة النعمان ابن ثابت ابن زوطة، وهذا هو المشهور. وقيل أنه بفتح الزاي والطاء، زوطة، ابن ماه التيمي الكوفي، إمام الملة وفقيه الأمة، أحد أئمة الإسلام العظام، وأحد السادة الأعلام. كان جده زوطة مملوكا لبني تيم الله بن ثعلبة، فأسلم فأعتقوه، وقيل إنه من أبناء فارس الأحرار. يقال بأن جده لقي عليا رضي الله تعالى عنه بالكوفة وهو صغير، فدعا له ولذريته بالبركة، وكان ذلك بحمد الله جل وعلا. أما أبوه ثابت فقد ولد على الإسلام، اختلف في أصله رحمه الله، قيل أنه من كابل، وقيل من بابل، وقيل من الأنبار، وقيل من ترمذ، وقيل من نسا. وهناك من حاول أن يجمع، هناك من الباحثين من حاول أن يجمع بين هذه الأقوال، فقال جده يكون من كابل ثم انتقل منها إلى البلاد الأخرى. وقيل في نسبه أيضا هو النعمان بن ثابت ابن النعمان ابن المرزبان من أبناء فارس الأحرار. ويمكن الجمع بين هذين القولين بما قاله ابن حجر الهيتمي من أنه يحتمل أن يكون زوطة هو النعمان، والنعمان هو زوطة، على تقدير أن يكون له اسمان أو اسم ولقب، أو يكون معنى زوطة النعمان والمرزبان هو ماه. أما الاختلاف في الرق والحرية فقد يجاب عنه أيضا بأن من أثبت الرق أراد به الجد، فإنه كان مولى لبني تيم الله بن ثعلبة، ومن نفاه أراد به الأب الذي هو ثابت، والله تعالى أعلم بالصواب. وعلى كل حال فأكثر العلماء وأهل التحقيق على أنه من العجم وليس من العرب، لكن الله جل وعلا رفعه بهذا العلم، والناس جميعا
يعرفون من هو أبو حنيفة، ولا يكاد أحد لا يسمع به، والناس يترحمون عليه كل ما ذكر اسمه، وهذا من فضل الله جل وعلا عليه. فالله جل وعلا منحه هذا العلم الذي به يذكر، بغض النظر عما هو أصله، فالأصل يعني ليس مهما للغاية، كلكم لآدم كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه بهذا العلم قد رفعه الله جل وعلا، وقد كسب محبة الناس ودعاء الناس له، وبالأخص العلماء وطلبة العلم، فهم لا يفتؤون، يذكرونه ويترحمون عليه ويدعون له ويستفيدون من علمه، ولعل ذلك من العمل الصالح الذي يصله، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3، وذكر منها علم ينتفع به. فهذا الإمام أبو حنيفة رحمه الله قد خلف علما غزيرا، وخلف تلاميذ، وتلاميذه خلفوا تلاميذ إلى يومنا هذا، الناس يذكرونه ويترحمون عليه ويدعون له، فغفر الله له ورحمه. كنيته كما قلناه أبو حنيفة، ويقال بأن سبب تكنيه بهذه الكنية هو ملازمته للدواة التي تسمى بلغة العراقيين حنيفة، ويقال بأنه كانت له بنت تسمى بذلك، وإن كان هذا غير سليم غير صحيح، فأبو حنيفة رحمه الله لا يعلم له ولد ذكر ولا أنثى سوى حماد، له ولد ذكر وحيد اسمه حماد. ولد رحمه الله على الصحيح الذي عليه أكثر العلماء سنة 80 من الهجرة بالكوفة في خلافة عبد الملك بن مروان، وقيل ولد سنة 61، لكن هذا رده الخطيب البغدادي فقال: لا أعلم لصاحب هذا القول متابعا، فالأكثر على أنه ولد سنة 80 من الهجرة. وفاته توفي رحمه الله سنة 150 من الهجرة. كما يلاحظ ولادة أبي حنيفة رحمه الله على الصحيح سنة 80، وبذلك يكون قد أدرك بلا شك جماعة من صغار الصحابة رضوان الله عليهم، فإن آخر الصحابة موتا هو أبو الطفيل عامر بن واثلة الكناني الليثي، فقد كانت وفاته رضي الله عنه سنة 100، وقيل سنة 200 للهجرة. وبعض العلماء جزم بأنه قد أدرك 4 من الصحابة رضي الله عنهم، هم أنس بن مالك بالبصرة، وعبد الله بن أبي أوفى بالكوفة، وسهل بن سعد الساعدي بالمدينة، وأبو الطفيل ابن واثلة بمكة. وقيل إنه أدرك أكثر من ذلك، لكن فيه خلاف بين أهل العلم، وابن حجر الهيتمي رحمه الله بسط القول في ذلك، حيث عقد فصلا في كتابه مناقب الإمام أبي حنيفة، عقد فصلا في من أدركهم أبو حنيفة من الصحابة رضي الله عنهم، وتعقب كل قول بالتصحيح أو التضعيف. ولكن أيضا وقع خلاف هل رأى أحدا من هؤلاء الصحابة الذين أدركهم، وهل روى عنهم؟ فصحح بعض أهل العلم أنه رأى أنس رضي الله تعالى عنه لما قدم إلى الكوفة، كما قال الخطيب البغدادي والذهبي، لكنه في الواقع لم تثبت له رواية عن أحد من الصحابة. وبعضهم قال أو رد هذا بأن ما قيل بأنه لقي أنس وروى عنه بعض الأحاديث هو قول شاذ غريب لم تقم عليه أدلة تاريخية. وبناء على هذا فأبو حنيفة رحمه الله برؤيته لأنس رضي الله عنه يعد
من التابعين، يعد من التابعين، فإن أكثر المحدثين على أن التابعي هو من لقي الصحابي وإن لم يصحبه أو يروي عنه. وممن صحح هذا ابن الصلاح والنووي رحمهم الله. ورجح بعض الباحثين أيضا أن أبا حنيفة رحمه الله ليس من التابعين، وإنما هو من أتباع التابعين، لأنه وإن أدرك بعض الصحابة رضي الله عنهم لكنه لم يلقى أحدا منهم. لكن المجزوم به أنه قد لقي كثيرا من التابعين، المجزوم به أن أبا حنيفة رحمه الله قد لقي كثيرا من التابعين، وروى الحديث عنهم من أمثال عطاء بن أبي رباح ونافع مولى بن عمر وقتادة وغيرهم. وعلى أي حال فهو من القرون المفضلة، من القرون التي قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم. أبو حنيفة رحمه الله كما قلنا ولد في الكوفة ونشأ بها، ولم يعرف عنه في بداية حياته توجه إلى العلم. في بداية حياته لم يعرف له توجه إلى العلم ولا طلب له، وإنما كان منشغلا بالتجارة والبيع والشراء، فقد كان رحمه الله خزازا يبيع الخز. وقيض الله جل وعلا له إمام من الأئمة الأعلام وهو الشعبي رحمه الله، لما رأى ما في الإمام أبي حنيفة من الفطنة والذكاء والنجابة أرشده إلى طلب العلم ومجالسة العلماء. فوقع قوله في نفسه، وقع هذا النصح وهذا الإرشاد من الشعبي موقعا في نفس الإمام أبي حنيفة رحمه الله. ولذلك قبل أن نرى أيضا ينبغي للمعلم أن ينتبه لطلابه وأن يوجههم، ومن رأى منهم لديه موهبة أو لديه نبوغ ونحو ذلك ينبغي أن يأخذ بيده ويوجهه التوجيه السليم، لعل الله جل وعلا أن ينفع به ويكون علما من أعلام الأمة. فمن كان يعلم أن أبا حنيفة سيكون بهذا المكانة، فالشعبي رحمه الله أرشده إلى طلب العلم ومجالسة العلماء، فوقع قوله موقعا في نفس أبي حنيفة واتجه إلى العلم. لكن كان أول ما نظر فيه علم الكلام، وعلم الكلام ذمه كثير من السلف. فمع ذلك بلغ فيه الإمام أبي حنيفة رحمه الله مبلغا عظيما، لكن الله جل وعلا هيأ له ما يصرفه عنه، حيث كان يجلس بالقرب من حلقة حماد بن أبي سليمان. فجاءته امرأة ذات يوم فسألته عن مسألة في الشرع، فلم يجد لها جوابا، لم يجد لها الإمام رحمه الله جوابا، فمضت إلى حماد شيخ الإمام أبي حنيفة، مضت إليه تسأله فأجابها، فرجعت إلى أبي حنيفة وقالت: غررتموني، سمعت كلامكم ولم تحسنوا شيئا، ما استطعتم أن تجيبوني على مسألتي. فكان ذلك سببا في تركه علم الكلام ولزوم حلقة حماد رحمه الله يتفقه عليه، حتى بلغ مبلغا يشار إليه فيه بالبنان. ولذلك مما نقل عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله في تواضعه أنه ذكر هذه القصة، وذكر أنه تفقه بسبب امرأة، فكان اتجاهه في البداية إلى علم من العلوم التي فيها ما فيها. فلما سألته هذه المرأة ولم يجب، واتجهت إلى حلقة حماد ابن أبي سليمان وسألته وأجاب،
لامت الإمام أبي حنيفة رحمه الله، فكان ذلك أيضا يعني وقع في نفسه موقع، فترك علم الكلام واتجه إلى الفقه. أبو حنيفة رحمه الله كان له شيوخ أخذ العلم عنهم، من أشهر شيوخه طبعا كما هو معلوم أيضا هذا الوقت الذي عاش فيه الإمام أبو حنيفة رحمه الله كان حافلا بأجلة العلماء من التابعين وغيرهم، ومن ثم تسنى للإمام رحمه الله أن يسمع كثيرا منهم. ولعل من أشهر من أخذ الفقه عنهم الإمام عطاء بن أبي رباح رحمه الله، توفي سنة 114 للهجرة، وهو أكبر شيوخه وأفضلهم على ما قال هو رحمه الله. ومن هؤلاء العلماء الشعبي الذي وجه إليه النصيحة بترك علم الكلام بالاتجاه إلى طلب العلم، والشعبي رحمه الله توفي سنة 104 للهجرة. وعمرو بن دينار من شيوخه عمرو ابن دينار المتوفى سنة 126. ونافع مولى بن عمر توفي سنة 117. وقتادة بن دعامة السدوسي توفي سنة 118. وابن شهاب الزهري توفي 124. ومحمد بن المنكدر وهشام بن عروة، وأستاذه الكبير الذي تفقه عليه وتخرج عليه حماد بن أبي سليمان المتوفى سنة 120 للهجرة، فهو أعظم مشايخه أثراً، لأن الإمام رحمه الله لازم حلقته 18 سنة. الإمام أبو حنيفة لازم حلقة حماد 18 سنة يتعلم ويتفقه، مدة طويلة. من منا اليوم يصبر على محاضرة في نصف ساعة وإلا في ساعة، أو درس يستمر لمدة شهر أو شهرين أو سنة أو سنتين؟ نادر. يعني هذا الصبر أوتيه رحمه الله، وما حصل العلم إلا بهذا الصبر وهذه الملازمة لأهل العلم حتى تمكن فيه وأصبح يشار إليه بالبنان وأصبح علم من أعلام الإسلام. الإمام أبو حنيفة رحمه الله تأثر بآراء شيخه الفقهية وطريقته في الاجتهاد، فكان زعيم أهل الرأي في عهده. وذلك أن حماد أيضا رحمه الله تلقى فقهه عن إبراهيم النخعي من كبار العلماء، وإبراهيم تلقى عن علقمة النخعي تلميذ عبد الله بن مسعود الصحابي الذي كان يعجب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ورحمه، كان يعجب بآراء عمر رضي الله تعالى عنه وبفقهه وبطريقته في الغوص وراء المعاني والبحث عن العلل والحكم وتفسير النصوص تفسيرا يحقق هذه الحكم ولا يقف عند ظاهر الألفاظ. كان أبو حنيفة رحمه الله يعترف لشيخه حماد بالفضل ويقول: إني لأدعو الله لحماد مع أبوي. يعني كلما دعا لأبويه دعا لشيخه، وهذا هو الذي ينبغي من طالب العلم. أبو حنيفة رحمه الله يعترف لشيخه بالفضل حتى جعله قريبا من منزلة والديه يدعو له، بينما يعني طلاب العلم اليوم يرى منهم عكس هذا الأمر تماما. فربما يجد المعلم تلميذه في الشارع أو في أي مكان ولا يسلم عليه، وربما يصرف وجهه عنه ما يريد أن يقابله. فلا بد أن نستفيد من سيرة هؤلاء الأعلام. هذا هو حال الإمام العلم المشهود له بالعلم أبو حنيفة رحمه الله مع الشيخ. أثنى العلماء على أبي حنيفة رحمه الله كثير، يعني من يقرأ في كتب المناقب مناقب الإمام أبي حنيفة
يجد كثيرا من ثناء العلماء عليه. نذكر من هؤلاء يحيى بن سعيد القطان، وهو من حفاظ الحديث. يحيى بن سعيد القطان من حفاظ الحديث، ثقة حجة من أقران الإمام مالك رحمه الله. يقول لا نكذب، في الإمام أبي حنيفة يقول لا نكذب والله ما سمعنا أحسن من رأي أبي حنيفة، وقد أخذنا الكثير من أقواله. الشافعي رحمه الله الإمام العلم يقول الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. الحسن بن عمارة تولى غسل الإمام أبي حنيفة رحمه الله عند وفاته، فيقول رحمك الله وغفر لك، لم تفطر منذ 30 سنة، ولم تتوسد يمينك بالليل منذ 40 سنة، وقد أتعبت من بعدك وفضحت القراء. يعني هذا عالم يعمل بعلمه، وليس كمن يقرأ فقط ولا يعمل. فالإمام رحمه الله يعني من هذا يدل على أنه كان عاملا بعلمه رحمه الله وغفر له. أيضا لما علم المحدث الشهير شعبة بن الحجاج بموته يسترجع، وقال لقد طفع عن أهل الكوفة ضوء نور العلم، لقد طفع عن أهل الكوفة ضوء نور العلم، أما إنهم لا يرون مثله أبدا. ولذلك من أكبر خسارة على الأمة يعني أن تفقد عالما من علمائها يدلهم على الخير وينصحهم ويعلمهم ويوجههم، فإذا فقدوه كان ذلك من أكبر الخسارة. فشعبة رحمه الله يوضح هذا الموقف: طفئ عن أهل الكوفة ضوء نور العلم، أما إنهم لا يرون مثله أبدا. الإمام مالك أيضا إمام دار الهجرة رحمه الله سئل هل رآه، أو سئل عندما سئل هل رآه يقول رأيت رجلا، سئل هل رأيت أبا حنيفة؟ قال رأيت رجلا لو كلمك في هذه السارية أن يجعلها ذهبا لقام بحجته. فكان رحمه الله معروف عنه الذكاء والقدرة العلمية وقدرة إقامة الحجة. يقول أيضا لقد وفق له الفقه، الإمام مالك رحمه الله يقول لقد وفق له الفقه حتى ما عليه فيه كبير مؤونة، يعني كان الفقه سهلا عليه ميسرا له رحمه الله. العالم المعروف سفيان بن عيينة رحمه الله بالغ في مدحه عندما قال ما مقلت عيني مثل أبي حنيفة. أيضا الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله كان يذكره في أيام محنته بمسألة عندما امتحن الإمام أحمد رحمه الله في مسألة القول بخلق القرآن كان يذكر أبا حنيفة ويتسلى بحال ضربه على تولي القضاء، لأن الإمام أيضا امتحن فأجبر على تولي القضاء وامتنع، فكان الإمام أحمد رحمه الله يذكر أبا حنيفة ويتسلى بحاله، ويقول هو من العلم والورع والزهد وإيثار الدار الآخرة بمحل لا يدركه فيه أحد. ويحيى بن معين يقول كان ثقة وكان من أهل الصدق لم يتهم بالكذب، فرحمه الله وغفر له. هؤلاء هم تلاميذه أئمة أعلام. أيضا هؤلاء الشيوخ أيضا له تلاميذ، كما أن له شيوخ وله تلاميذ أيضا كثر. فالإمام أبو حنيفة رحمه الله كما عرف عنه ظل عاكفا على تعليم وتفقيه أصحابه منذ أن اختير خلفا لشيخه حماد حتى توفي.
فروى عنه من المحدثين والفقهاء عدة لا يحصون، وسمع منه خلق يصعب حصرهم، وظهر له من الأصحاب والتلاميذ ما لم يظهر لأحد من أئمة الإسلام المشهورين في عصره. ومن بين أولئك أصحابه الأربعة، أصحاب الإمام الأربعة المشهورون الأئمة المجتهدون الذين دونوا فقهه ونشروا مذهبه في الأقطار: زفر وأبو يوسف ومحمد والحسن بن زياد رحمهم الله جميعا. وكان زفر أكبرهم، وخلف أبا حنيفة في حلقته بعد موته، ثم خلف بعده أبو يوسف، ثم بعدهما محمد بن الحسن. أما زفر فكما قلنا هو أكبر هؤلاء الأربعة، وهو أبو الهذيل زفر ابن الهذيل ابن قيس المولود سنة 10 و100. كان من بحور الفقه كما يقال، وأذكياء الوقت، ذا عقل ودين وفهم وورع، جمع بين العبادة والعلم والفقه والحديث. تفقه على الإمام أبي حنيفة وجالسه مدة من الزمن، حتى قال: جالست أبا حنيفة أكثر من 20 سنة، فلم أرى أحدا أنصح للناس منه ولا أشفق عليهم منه. هؤلاء هم يعني ما اكتسبوا العلم وصاروا علماء وصار يشار إليهم بالبنان إلا بهذا الصبر وهذه المثابرة وهذا ولزوم مجالس العلم، وليس فقط بالتمني. التمني يعني لا يفيد شيئا. ووصف زفر بأنه أصلب أصحاب الإمام وأدقهم نظرا، وكان الإمام أبو حنيفة رحمه الله يفضله ويبجله، حتى قال عنه يوما: هذا زفر بن الهذيل إمام من أئمة المسلمين وعلم من أعلامهم في شرفه وحسبه وعلمه. وهذا أيضا يدل على تواضع الإمام أبي حنيفة رحمه الله، فيثني على تلميذه لما رأى فيه، وهذا من نصحه له، لأن التلميذ أيضا يحتاج إلى مثل هذا الثناء ومثل هذا المدح، لأن هذا يشعره بأن أستاذه متنبه له متيقظ له. فهذا لفتة من الإمام أبي حنيفة رحمه الله مهمة جدا، ينبغي للمعلمين أن يستفيدوا منها. كان وكيع بن الجراح رحمه الله على جلالة قدره يختلف إلى زفر ويقول: الحمد لله الذي جعلك خلفا لنا من أبي حنيفة. وروي عنه أنه قال: ما نفعني مجالسة أحد مثل ما نفعني مجالسة زفر. وقد ولي القضاء في البصرة وتوفي بها سنة 58 و100 بعد وفاة شيخه أبي حنيفة ب8 أعوام. من أبرز شيوخه أيضا أبو يوسف يعقوب ابن إبراهيم ابن حبيب الأنصاري المولود سنة 13 و100. أيضا كان فقيها وعالما يحفظ التفسير والمغازي وأيام العرب. أيضا كان حظيا مكينا عند الرشيد رحمه الله، وكان يكرمه ويبالغ في إجلاله، حتى أنه ولاه يعني أمر القضاة من المشرق إلى المغرب. حتى ما كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله يعترف بفضله أيضا وبعلمه، حتى أنه عندما مرض أيضا ذات مرة، مرض أبو يوسف رحمه الله ذات مرة مرضا خفيفا أو خيف عليه منه، مرض خيف عليه منه، فزاره الإمام أبو حنيفة رحمه الله فقال: إن يمت هذا الفتى فإنه أعلم من عليها وأومأ إلى الأرض، وهو أعلم من على وجه الأرض. وروي عنه أنه قال: ما لزمني أحد مثل ما لزمني أبو يوسف وهو أجمع أصحابه، وهو أجمع أصحابي للعلم. أخذ عن أبي يوسف أئمة من أمثال الإمامين محمد بن الحسن وأحمد بن حنبل، حتى قال الإمام أحمد رحمه الله: أول
ما طلبت الحديث ذهبت إلى أبي يوسف القاضي، ثم طلبنا بعده فكتبنا عن الناس. توفي سنة 82 و100 ببغداد بعدما ولي بها القضاء ل3 من الخلفاء العباسيين. وروي عنه أنه قال عند وفاته: كل ما أفتيت به فقد رجعت عنه إلا ما وافق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. له مصنفات كثيرة موجودة في المكتبة الإسلامية، لكن هنا لفتة في الحقيقة عندما زاره الإمام أبو حنيفة رحمه الله وقد خيف عليه مرضه وأثنى عليه، شفي بعد ذلك أبو يوسف واعتقد أنه أصبح أهلا للعلم، فذهب إلى المسجد وجلس للفتوى. جلس للفتوى فبلغ الإمام أبو حنيفة خبر جلوسه للفتوى، فأرسل إليه بعدد من الأسئلة يختبره، والأسئلة يعني محتملة لا تحتمل وجها واحدا، يعني كل سؤال منها يحتاج إلى تفصيل. فكلما أجاب بجواب قال له من ذهب بالأسئلة إليه قال: أخطأت. سأله المرة الأولى: أخطأت. سأله الثانية: أخطأت، الجواب كذا. فترك مجلسه وعاد إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله وقال يعني كلمة مشهورة يقول: تزببت قبل أن تحصرم. صرت زبيب وأنت لسه ما وصلت إلى هذه المرحلة. فرجع أبو يوسف رحمه الله ولازم مجلس الإمام أبي حنيفة حتى خلفه بعده في مجلسه. لكن من هذا يعني نأخذ تواضع الإمام أبي حنيفة رحمه الله حيث زار تلميذه في مرضه ولم يرى نفسه يعني في منزلة لا يمكن أن يزور تلميذه المريض. ثم اختباره لتلميذه، يعني لم يترك، لما علم أنه جلس للفتوى أراد أن يمتحنه ويعلمه بمكانته وأنه لا يزال باقي عليه يعني مرحلة حتى يصل إلى هذه المرحلة، إلى أن يجلس للفتوى، بالرغم من جلوسه زمن طويل قبل ذلك عند أبي حنيفة. فننظر في حالنا أيضا اليوم كيف الناس يتسابقون إلى الفتوى بدون علم. تجد طالب في الثانوية يفتي، تجد طالب في الجامعة يفتي أيضا، إلا خريج كلية الشريعة يفتي، وهو ما أنهى كتاب الروض المربع، ما درسه كله. فيعني هذا أيضا يدعو إلى التأمل، يدعو إلى التأمل والنظر وأخذ العبرة. وأمر الفتوى ليس بالأمر السهل الهين الذي كل واحد يعني يمكن أن يصل إليه. من تلاميذه أيضا رحمه الله الإمام محمد بن الحسن رحمه الله، وهو أبو عبد الله محمد بن الحسن الشيباني، ولد بواسط في النصف الأول من عقد 30 بعد 100، ونشأ بالكوفة وسكن بغداد وحدث بها، وتوفي رحمه الله سنة 89 و100. وكان من أذكياء العالم. الإمام محمد بن الحسن كان من أذكياء العالم في الفقه، مقدم في العربية والنحو والحساب، يعني ليس فقط في الفقه. روي عنه رحمه الله أنه قال: ترك أبي 30,000 درهم فأنفقت 15,000 على النحو والشعر، و15,000 على الحديث والفقه. لازم الإمام أبا حنيفة رحمه الله في آخر حياته، ثم لازم أبا يوسف من بعده حتى أتقن الفقه وبرع فيه، وسمع من الإمام مالك وروى عنه الشافعي ولازمه وانتفع به. وقال عنه الشافعي: أمن الناس علي في الفقه محمد ابن الحسن، ما جالست فقيها قط أفقه منه، ولا فتق لساني بالفقه مثله، لقد كان يحسن من الفقه وأسبابه شيئا يعجز عنه الأكابر، وكان إذا تكلم في العلم خيل لك أن القرآن نزل بلغته، لا يقدم حرفا ولا يؤخر،
ولو أشاء أن أقول إن القرآن نزل بلغته لقلته لفصاحته، ما رأيت أعقل منه ولا أعلم بكتاب الله وناسخه ومنسوخه وحلاله وحرامه منه، إنه كان يملأ القلب والعين، وقد كتبت عنه وقر بعير. يقول كتبت عنه مؤلفات كثيرة. سئل الإمام أحمد رحمه الله: من أين لك هذه المسائل الدقيقة؟ فقال: من كتب محمد بن الحسن، ولي القضاء للرشيد، ودون الفقه الحنفي وجمعه في كتب، منها الأصل أو المبسوط ويسمى الأصل، والجامع الصغير والجامع الكبير، والحجة على أهل المدينة، والزيادات وزيادة الزيادات، والسير وغيرها. وهو من دون الكتب المشهورة في المذهب الحنفي، وهي كتب مشهور أنها هي ظاهر الرواية، كتب ظاهر الرواية، الكتب المعتمدة في المذهب الحنفي، هو الذي ألفها رحمه الله وغفر له. بعض كتبها اليوم، بعض كتبه يدرس في جامعات غربية لمكانتها ولما وضع فيها من العلم. من أشهر أيضا تلاميذ الإمام أبي حنيفة رحمه الله الحسن بن زياد اللؤلؤي الكوفي الأصل نزيل بغداد، كان أحد الأذكياء البارعين في الرأي، محبا للسنة واتباعها، عالما بروايات أبي حنيفة، مقدما في السؤال والتفريع. درس أيضا عند الإمام أبي حنيفة مدة، ثم اختلف إلى زفر وأبي يوسف بعد وفاة الإمام. وروي عنه أنه قال: مكثت 40 سنة لا أبيت إلا والسراج بين يدي، يقرأ يتفقه. نحن الآن لا نبيت إلا والجوالات بين أيدينا، أشغلتنا عما هو أهم، لا كتاب، فنحتاج أيضا إلى إعادة نظر في وضعنا. أثنى عليه يحيى بن آدم رحمه الله وقال: ما رأيت أفقه من الحسن بن زياد، توفي سنة 400 عن 87 عاما تقريبا، مخلفا وراءه مؤلفات في الفقه وفي الحديث رحمه الله. هؤلاء بعض من تلاميذ الإمام أبي حنيفة رحمه الله. أما ابتداء جلوس الإمام أبي حنيفة رحمه الله للإفتاء والتدريس، فكان بعد وفاة شيخه حماد بن أبي سليمان الذي قلنا لازمه 18 سنة بعد أن توفي. عندها بدأ الإمام رحمه الله الجلوس. وقد مات حماد، أو بعدما مات حماد احتاج الناس إلى من يجلس لهم، وخافوا ضياع علمه واندراس أثره، فأجلسوا ابنه إسماعيل بن حماد، لكنه لم يغنهم، ما وجدوا فيه ما كانوا يجدون في أبيه، لأن الغالب على إسماعيل النحو وكلام العرب، عند ذلك طلبوا غيره، فاستقر الرأي على أبي حنيفة رحمه الله، فوجدوا عنده من العلم وحسن المواساة والصبر ما لم يجدوه عند غيره، فلزموا حلقته واختلفوا إليه حتى صارت حلقته أعظم حلقة في المسجد، وارتفع شأنه وعلى ذكره، وانصرف إليه وجوه الناس، وأكرمه الأمراء والحكام، وتخرج عليه أئمة. كما قلنا فيما سبق بأن أيضا أبو حنيفة رحمه الله هناك من يعده من التابعين، وهناك من يرجح أنه من أتباع التابعين، وعلى كلا القولين لا ريب أنه من القرون المفضلة، إن لم يكن من خيرها بعد الصحابة رضوان الله عليهم. وكما رأينا من أخذ عنه العلم، ومن تلمذ عليه أبو حنيفة، ومن تتلمذ على الإمام أبي حنيفة. فأبو حنيفة رحمه الله لا شك أنه كان فقيها ورعا زاهدا، إماما في الدين، محدثا أمينا فقيها ثقة فيما يروي ويحفظ، بلغ منزلة في الفقه والدين لم يصل إليها من عاصره
من كبار أئمة التابعين، حتى شهدوا له بالفضل والمكانة والإمامة، وله مسند مشهور. أيضا له كتاب في الآثار رواه عنه تلميذه محمد بن الحسن، وهو شاهد على مكانته في الحديث وعلمه بالسنة والآثار. والإمام أبو حنيفة رحمه الله معدود من طبقة الحفاظ للسنة، كان يروي 4000 حديث في الأحكام، كما يقول تلميذه الحسن بن زياد: 2000 عن شيخه حماد، و2000 عن سائر المشايخ الذين أخذ عنهم العلم. وقد كان من أوائل من ألف في السنة والآثار، وانتخب كتابه الآثار من 40,000 حديث ورتبه على أبواب الفقه، ثم نسج أئمة الأمصار على منواله. ومناقب يعني مراجع، أو هناك كثير من المراجع التي أوردت هذا عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله. وكان يقول عجبا للناس، كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله يقول عجبا للناس، يقولون إني أفتي بالرأي ما أفتي إلا بالأثر، ما أفتي إلا بالأثر. نعود إلى شيء أو نعود إلى شيء من أخلاقه رحمه الله وورعه، وقد مر أشياء من هذا القبيل، لكن يعني من هذا الجانب في سيرة الإمام جانب مهم للتعرف على أخلاقه وصفاته والاستفادة من ذلك. روى الحسن بن إسماعيل بن مجالد عن أبيه قال: كنت عند الرشيد إذ دخل عليه أبو يوسف تلميذ الإمام أبي حنيفة، فقال له هارون: صف لي أخلاق أبي حنيفة. قال: كان والله شديد الذب عن حرام الله. وهكذا ينبغي أن يكون العالم وطالب العلم، ينبغي أن يكون هكذا، مجانبا لأهل الدنيا، طويل الصمت، دائم الفكر، لم يكن مهذارا ولا ثرثارا. إن سئل عن مسألة كان عنده منها علم أجاب فيها. وما علمته يا أمير المؤمنين إلا صائنا لنفسه ودينه، مشتغلا بنفسه عن الناس، لا يذكر أحدا إلا بخير. فقال الرشيد: هذه أخلاق الصالحين. وقال القاسم بن غسان: سمعت إسحاق بن أبي إسرائيل يقول: ذكر قوم أبا حنيفة عند ابن عيينة فتنقصه بعضهم يقدح، لكل إنسان حساد من أقرانه أو من غيرهم يحسدونه وربما تنقصوه. فقال سفيان: كان أبو حنيفة أكثر الناس صلاة وأعظمهم أمانة وأحسنهم مروءة. روي عن شريك رحمه الله قال: كان أبو حنيفة طويل الصمت، دائم الفكر، كبير العقل، قليل المحادثة للناس. وأيضا عن بشر بن يحيى قال: سمعت ابن المبارك يقول: ما رأيت رجلا أوقر في مجلسه ولا أحسن سمتا وحلما من أبي حنيفة. ولقد كنا عنده في المسجد الجامع فوقعت حية من السقف في حجره، فما زاد على أن نفض حجره فألقاها، وما منا أحد إلا هرب. ورد في كرمه وأفضاله أخبار عديدة لا يتسع المقام لذكرها. هذه قصة الإمام أبي حنيفة مع تلميذه محمد بن الحسن لما جلس للتدريس من غير أن يعلم شيخه، فأرسل إليه أبو حنيفة رجل يسأله، فسأله كما قلنا عن مسائل لم يوفق للجواب فيها، فقال له لما رجع إليه: تزببت قبل أن تحصرم. وفي بعض في مناقب الكردي، مناقب الإمام أبي حنيفة رحمه الله للكردي، ذكر أن سبب انفراد أبي يوسف أنه مرض مرضا شديدا فعاده الإمام، وقال: لقد كنت آملك بعدي للمسلمين،
ولئن أصبت ليموت علم كثير. فلما برأ أعجب بنفسه وعقد له مجلس الأمالي، وقال له حين جاء: ما جاء بك إلا مسألة القصار. سبحان الله من رجل يتكلم في دين الله ويعقد مجلسا لا يحسن مسألة في الإجارة. يعني يلوم تلميذه على أنه لم يبلغ المبلغ الذي يستحق أن يجلس في نظر الإمام مع أنه كان عالما جليلا. ثم قال، وهنا مقولة مهمة، قال: من ظن أنه يستغني عن التعلم فليبكي على نفسه. يعني مهما بلغ الإنسان في العلم هو بحاجة إلى أن يتعلم، وإذا ظن أنه لم يعد بحاجة إلى التعلم فقد جهل، نسأل الله العافية والسلام. في مناقب ذكر أيضا في مناقب الكردي عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله، يقول: خدعتني امرأة وفقهتني امرأة وزهدتني امرأة. أما الأولى التي خدعته، يقول: كنت مجتازا مار في طريق فأشارت إلي امرأة إلى شيء مطروح في الطريق، يقول: توهمت أنها خرساء وأن الشيء لها، فلما رفعته إليها قالت: احفظه حتى تسلمه لصاحبه. فأصبح أمانة عنده، أصبح لقطة لا بد أن يقوم فيه بالواجب. فيذكر أن هذه المرأة خدعته بهذا الفعل. والثاني يقول: سألتني امرأة عن مسألة في الحيض فلم أعرفها، فقالت قولا تعلمت الفقه من أجله. لما تركت مجلسه وذهبت إلى مجلس حماد رحمه الله ولا رجعت وقالت: غررتموني، سمعت كلامكم ولم تجيبوني. وقع هذا الكلام موقع في نفس أبي حنيفة فانصرف إلى الفقه. وأما الثالثة فيقول: مررت ببعض الطرقات فقالت امرأة: هذا الذي يصلي الفجر بوضوء العشاء. قال: فعمدت ذلك حتى صار دأبي، ما كنت أفعله، لكن لما قالت يعني استحى أن لا يكون كذلك ففعل ذلك. توفي رحمه الله في سجن بغداد في شهر رجب، وقيل في شعبان، من سنة 50 و100، وله 70 سنة، وصلي عليه 6 مرات، صلي عليه 6 مرات من شدة الزحام، ودفن في مقابر الخيزران في بغداد. يقول ابن حجر الهيتمي: وصح أنه لما أحس بالموت سجد فخرجت نفسه وهو ساجد، رحمه الله وجزاه عن الأمة وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. الإمام أبو حنيفة رحمه الله له أصول في الاستنباط، ورغم أنه لم يؤثر عنه تفاصيل المنهج الذي اعتمده في بناء مذهبه ولا القواعد التفصيلية التي جرى عليها في بحثه واجتهاده، إلا أنه قد رويت عنه عدة روايات توضح الخطوط العريضة التي سار عليها والمنهج العام الذي اعتمده في إرساء قواعد المذهب وأصوله. من هذه الروايات ما روي عنه رحمه الله قال: شهدت سفيان وأتاه رجل فقال له: ما تنقم على أبي حنيفة؟ قال: وما له؟ قال: سمعته يقول: آخذ بكتاب الله، فما لم أجد فبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن لم أجد في كتاب الله ولا سنة رسول الله أخذت بقول أصحابه، آخذ بقول من شئت منهم وأدع من شئت، ولا أخرج من قولهم إلى قول غيرهم. فأما إذا انتهى الأمر أو قال جاء الأمر إلى إبراهيم النخعي من التابعين، خرج عن الصحابة، من التابعين والشعبي وابن سيرين والحسن وعطاء والسعيد بن المسيب، وعدد رجالا، قال: فقوم اجتهدوا فأجتهد كما اجتهدوا. هم اجتهدوا وأنا يقول أجتهد لأنه مؤهل
لأنه مؤهل للاجتهاد، آلة الاجتهاد موجودة عنده. روى الموفق ابن المكي في المناقب عن عبد الكريم بن هلال عن أبيه قال: سمعت أبا حنيفة يقول: إذا وجدت الأمر في كتاب الله أو في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذت به ولم أصرف عنه، وإذا اختلف الصحابة اخترت من قولهم، وإذا جاء من بعدهم أخذت وتركت. يعني إن شئت أخذت بكلامهم وإن شئت تركت، أجتهد كما اجتهدوا. أيضا روى ابن المكي أيضا عن سهل بن مزاحم قال: كلام أبي حنيفة أخذ بالثقة وفرار من القبح والنظر في معاملات الناس وما استقاموا عليه وصلح عليه أمرهم، يمضي الأمور على القياس، فإذا قبح القياس يمضيه على الاستحسان ما دام يمضي له، فإذا لم يمضي له رجع إلى ما يتعامل المسلمون به، وكان يوصل الحديث المعروف الذي قد أجمع عليه ثم يقيس عليه ما دام القياس سائغا، ثم يرجع إلى الاستحسان أيهما كان أوفق رجع إليه. قال سهل: هذا علم أبي حنيفة رحمه الله، علم العامة. من خلال الروايات التي تنبه على منهج الإمام أبي حنيفة رحمه الله وطريقته في الاستنباط، بل ورأى أئمة الحنفية هذه المنهجية وحددوا معالمها ووضعوها في قالبها الأصولي، وجعلوا أصول الاستنباط عند الإمام أبي حنيفة رحمه الله على النحو التالي: أولاً الكتاب القرآن العزيز، فهو أصل الأصول وهو مصدر المصادر، وما من مصدر إلا يرجع إليه في أصل ثبوته، وهو نور الشريعة الساطع. فلم يكن الإمام أبو حنيفة رحمه الله يترك القرآن الكريم إذا وجد فيه الدليل فهو في المرتبة الأولى كسائر علماء الأمة، لا يختلف عنهم في هذا. المصدر الثاني السنة، والسنة كما هو معلوم هي المصدر الثاني من مصادر التشريع، وهي الشارحة والمفسرة للقرآن الكريم. فكان أبو حنيفة يأخذ بما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم قولان وتعارضا أخذ بالأخير منهما، لأن الأخير إذا ثبت التاريخ ناسخ لما قبله. وهذا في السنة المتواترة والمشهورة، هذا منهجه في ما إذا كانت السنة والحديث متواتر أو حديث مشهور. وكذا أخبار الآحاد أيضا كذلك الحال، إلا إذا خالفت قياسا راجحا، فحينئذ يقدم القياس. وليس المراد هنا القياس يعني القياس الأصولي الذي هو إلحاق فرع بأصل لعلة تجمع بينهما، وإنما المراد ما يعني قياس الأصول، يسمونه قياس الأصول، ما ثبت دليله بالكتاب والسنة والإجماع وقواعد الشريعة. ومعلوم تشدد أبي حنيفة رحمه الله في قبول الرواية صيانة لحديث النبي صلى الله عليه وسلم، يعني ما كان هذا التشدد إلا من أجل صيانة أخبار النبي صلى الله عليه وسلم، أو لأن تلك الأخبار أخبار آحاد عارضت أصلاً عاماً من أصول الشرع ثبتت قطعيته وكان تطبيقه على الفرع قطعياً، فحينئذ يضاعف تلك الأخبار ويحكم بالقاعدة العامة التي لا شبهة فيها. هذا هو قياس الأصول. والشاهد أن الأصل عند أبي حنيفة رحمه الله تقديم خبر الآحاد على القياس، كما يقول أبو زيد الدبوسي رحمه الله، يقول الأصل عند علمائنا الثلاثة، يعني أبا حنيفة وأبا يوسف ومحمد بن الحسن، أن الخبر المروي عن النبي صلى الله عليه وسلم
من طريق الآحاد مقدم على القياس الصحيح، لكنه قد يخرج عن هذا الأصل لتأويل محتمل عنده، كما يقول ابن عبد البر، يقول: وكان رده لما رد من أخبار الآحاد بتأويل محتمل، وكثير منه قد تقدمه إليه غيره، يعني ليس هو من سبق إليه، غيره من أهل العلم السابقين رأى هذا الرأي. ويقول: وكثير من قد تقدمه إليه غيره وتابعه عليه مثله ممن قال بالرأي، وجل ما يوجد له من ذلك ما كان منه اتباعا لأهل بلده كإبراهيم النخعي، وجل ما يوجد له من ذلك ما كان منه اتباعا لأهل بلده كإبراهيم النخعي وأصحاب مسعود، إلى أن قال ابن عبد البر: ليس لأحد من علماء الأمة يثبت حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرده دون ادعاء نسخ عليه بأثر مثله أو بإجماع أو بعمل يجب على أصله الانقياد إليه أو طعن في سنده، ولو فعل ذلك أحد سقطت عدالته، فضلا عن أن يتخذ إماما ولزمه إثم الفسق. يعني أبو حنيفة رحمه الله ليس من هؤلاء. أبو حنيفة رحمه الله له يعني طريقة ومنهج، فالحديث المتواتر يأخذ به، والحديث المشهور كذلك يأخذ به، لكن بالنسبة لأخبار الآحاد له شروط، هو لا يتركها، له شروط يشترطها في قبول خبر الآحاد. تؤذن ونستكمل إن شاء الله بعد الأذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله فضيلة وبعث المقام إنك لا توفي المحاضرات بسم الله. الذي جعل الإمام أبي حنيفة رحمه الله يتشدد في قبول الحديث وحديث الآحاد أن المذهب الحنفي كما هو معلوم نشأ في الكوفة، وهي إحدى مدن العراق، وقد كان وضع الحديث في ذلك الوقت شائع في العراق، لأنها كانت مسرح للأحداث والخلافات السياسية ومصدر للحركات الفكرية والثورية، وموطنا لنحل مختلفة، ومرتعا خصبا لأهل البدع والأهواء من الشيعة وغيرهم من الفرق التي كانت تضع الحديث على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذلك يعني جعل الإمام أبا حنيفة رحمه الله ومن تبعه من أئمة المذهب يشددون في قبول الأحاديث ويضعون لها قيودا لا يسلم معها مع تلك القيود كثير من الأحاديث،
بل كان من تحري الإمام أبي حنيفة رحمه الله ودقته في التمحيص أنه كان يشترط كمال الضبط في التحمل والرواية، ويقول لا ينبغي للرجل أن يحدث من الحديث إلا بما حفظه يوم سمعه إلى يوم يحدث به، وذلك حتى لا يقول من شاء ما شاء. ومن المعلوم أن الحديث من حيث اتصاله برسول الله صلى الله عليه وسلم على 3 مراتب: المتواتر، وهو ما رواه في كل عصر قوم لا يحصى عددهم ولا يتوهم تواطؤهم على الكذب، مثل نقل القرآن الكريم والصلوات ال5 ومقادير الزكاة وغيرها. والمشهور، وهو ما رواه أولا قوم لا يستحيل في العقل تواطؤهم على الكذب، ثم تواتر نقله وآلت روايته إلى قوم لا يتوهم تواطؤهم على الكذب، مثل المسح على الخفين ورجم الزاني المحصن وغير ذلك. والثالث خبر الواحد، وهو ما كان دون المتواتر والمشهور، وهو أكثر ما وصل إلينا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. أبو حنيفة رحمه الله وفقهاء المذهب وضعوا شروط لقبول هذا النوع الثالث من أنواع الأخبار. من هذه الشروط ألا يكون متروك الاحتجاج به في عهد الصحابة رضي الله عنهم، ألا يكون هذا الخبر قد ترك الصحابة رضوان الله عليهم الاحتجاج به، بأن يكون ظهر منهم خلاف في مسألة ورد فيها حديث دون أن يحصل منهم الاحتجاج به، لم يحتجوا به. قالوا لأن الصحابة رضي الله عنهم أولى من يرجع إلى السنة بعد كتاب الله، وأبعدهم عن الكتمان والإعراض عن السنة، وتركهم الاحتجاج بالحديث يتعلق بمسألة اختلفوا فيها يدل على أنه سهو ممن رواه بعدهم أو منسوخ، يعني لو كان ثابتا لما أعرضوا عن الاحتجاج به. قالوا مثل حديث ألا من ولي يتيما له مال فليتجر فيه ولا يتركه حتى تأكله الصدقة. فالخلاف في وجوب الزكاة في مال الصبي مشهور، ومع ذلك لم يعرف الاحتجاج بهذا الحديث من قبل الصحابة رضي الله عنهم. ولا يخفى أن مثل هذا الحديث قد يكون مما تفرد به راويه ولم يسمعه غيره ولا بلغ أو سمعه غيره، إلا أنه لم يبلغ من جرى بينهم خلاف إلى آخر ما يقال في هذا الشأن. من الشروط التي وضعها أيضا ألا يكون عمل بعض الأئمة من الصحابة الفقهاء رضي الله عنهم ممن لا يخفى عليه مثله بخلافه. يقول لا يكون قد عمل فقيه أو فقهاء الصحابة ممن لا يخفى عليهم مثل هذا الحديث به، فهذا يعني شرط ألا يكونوا قد عملوا بخلافه، لأن الصحابة رضي الله عنهم لا يتوقع منهم مخالفة حديث صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كان الحديث مما لا يخفى على فقهائهم مثله ومع ذلك عمل بعضهم بخلافه، دل على أن الحديث عنده منسوخ أو محمول على غير الوجوب، مثل حديث البكر بالبكر جلد 100 ونفي السنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. فقد صح عن الخلفاء الراشدين كما قال السرخسي رحمه الله عدم جمعهم بين الجلد والرجم، لم يجمعوا بين الجلد والرجم، مع أنهم لا يخفى عليهم مثل هذا الحديث، فيكون منسوخا أو محمولا على غير الوجوب. من الشروط أيضا أن يكون راوي الحديث، راوي حديث الآحاد، إلى جانب عدالته وحسن ضبطه وحفظه معروفا بالفقه والرأي والاجتهاد كالخلفاء الراشدين وابن مسعود وابن عمر وابن عباس ومعاذ وعائشة وغيرهم ممن اشتهر بالفقه والاجتهاد من الصحابة رضوان الله عليهم. فما روي عن هؤلاء وأمثالهم من أخبار الآحاد مستوفية شروطها حجة في بناء أحكام الوجوب عليها إلى آخره. الشرط الرابع ألا ينكره الراوي،
ألا ينكر الراوي ما رواه يعني جحدا أو نسيانا بعد أن رواه، وذلك لأن إنكاره حجة في حق نفسه، وبذلك ينقطع اتصال الحديث برسول الله صلى الله عليه وسلم. مثل حديث أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل، الحديث حيث رواه سليمان بن موسى عن الزهري عن عروة رحمه الله عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها مرفوعا. وقد روي أن ابن جريج رحمه الله سأل الزهري عن هذا الحديث فلم يعرفه. والشرط الخامس ألا يكون عمل الراوي أو فتواه بعد روايته بخلافه إلا إذا لم يعلم التاريخ أو علم أن ذلك كان منه قبل سماع الحديث. هذه شروط يضعها فقهاء الحنفية لقبول خبر الواحد، فهذا تشدد منهم له أسبابه وله مبرراته. من أيضا مصادر الاحتجاج أو أدلة أبي حنيفة رحمه الله الإجماع، إذا لم يجد في المسألة نصا من القرآن ولا من السنة ووجد إجماعا فإنه يأخذ به. ويشير إلى ذلك قوله في معرض حديثه عن القياس، وهذا القياس الذي نحن فيه، قال ويكون العمل على الكتاب والسنة والإجماع. أيضا من أصول مذهبه أقوال الصحابة رضوان الله عليهم، وذلك إذا اختلفوا وتعددت أقوالهم فإنه يتخير منها ما يراه أقرب إلى روح الشريعة ولا يخرج عن أقوالهم. ومن أصول مذهبه القياس، وذلك إذا لم يجد شيئا مما سبق، لا قرآن ولا سنة ولا إجماع ولا قول صحابي، فهو يأخذ بالقياس، يجتهد فيقيس ولا يقدم القياس على شيء مما سبق، حتى أنه في بعض المسائل كان يرى القول بالقياس فيها ظاهرا لكنه يترك ذلك لأجل النص، كما في خبر أبي هريرة رضي الله عنه في الذي يأكل أو يشرب ناسيا فإنه أعمله وقال به رغم مخالفته للقياس عنده، وقال لولا الرواية لقلت بالقياس. ومن ذلك أيضا الاستحسان، وذلك إذا قبح القياس ولم يستقم فحينئذ يستحسن. والاستحسان عنده ليس قولا بالتشهي ولا عملا بما يستحسنه من غير دليل قام عليه شرعا، فهو رحمه الله أجل قدرا وأشد ورعا من أن يفعل ذلك. وإنما الاستحسان عنده كما قال أبو الحسن الكرخي أن يعدل الإنسان عن أن يحكم في مسألة بمثل ما حكم به في نظائرها إلى خلافه لوجه أقوى يقتضي العدول عن الأول، وهو أحسن ما قيل في تعريف الاستحسان كما قال أبو زهرة. والأصل السابع من أصول مذهبه رحمه الله العرف، إذا لم يكن نص ولا إجماع ولا حمل على النصوص بطريق القياس أو الاستحسان فإنه ينظر في معاملات الناس ويبني الحكم على ما تعارفوا عليه. خلاصة منهجه رحمه الله أنه كان على منهاج واضح في تفريع المسائل واستنباطها، وكما رأينا قد أثر عنه أقوال تحدد الخطوط العريضة لما سار عليه رحمه الله في فقهه واجتهاده. هنا يعني قضية مهمة بعد هذا، وهي منهجه في تعليم الفقه وتأهيل أصحابه. وقد وفق الإمام أبو حنيفة رحمه الله في حمل الأمانة وأداء المهمة التي كلف بها بصورة لفتت أنظار طلبة العلم، فأقبلوا عليه من كل حدب وصوب، وفيهم كبار طلبة العلم ومن هو فقيه صالح للفتيا والقضاء، ممن هو غني عن التلقين والإملاء. ولذلك اختار رحمه الله أفضل الطرق للتدريس وأنفع الأساليب في بحث المسائل الفقهية، وسار على طريقة النقاش، صار رحمه الله على طريقة النقاش وتبادل الآراء مع أصحابه بدلا من الإملاء والإلقاء المجرد.
فكان مجلس درسه شورى بين أصحابه، تناقش فيه المسائل ويبدي كل واحد رأيه فيها، فإن اختلفوا دعم كل قائل قوله بالدليل حتى يستقر رأيهم فيها على شيء فيثبتها. يعني من يصنف المسائل يثبت هذا الرأي ثم يعرضها عليه، وكان ينهى عن كتابة المسائل قبل تمحيصها. وكبار أصحابه كانوا يواظبون على حضور حلقة لا يغيبون عنها في الغالب، حتى روي عن الإمام أبي يوسف رحمه الله أنه توفي شخص من أهله فوكل من يقوم عنه بالجهاز والدفن حتى لا يفوته من الدرس ما لا يعوض. ولأنه كان حريص أيضا الإمام أبو حنيفة كان حريص على حضور تلاميذه ومشاركتهم في دراسة المسائل، حتى أنه عاتب أبا يوسف يوما على غيابه مدة انقطع فيها إلى ابن إسحاق رحمه الله عندما قدم الكوفة ليأخذ عنه السير والمغازي، وأرسل إليه من يظهر عجزه وافتقاره بالسؤال الدقيق الذي أشرنا إليه عندما شعر باستغنائه عن درسه وأحس من نفسه أنه قد آن له أن يعقد مجلس يستقل فيه برأيه. بلغ من حرص الإمام على مشاركتهم إلى حد أنه يرجع البت في بعض الأحكام إلى حين حضورهم، ينتظر لا يبت في حكم حتى يحضر الجميع، كما جاء فيما رواه الصيمري رحمه الله بسنده قال: كان أصحاب أبي حنيفة يخوضون معه في المسألة، فإذا لم يحضر عافية أحد تلاميذه قال أبو حنيفة: لا ترفع المسألة حتى يحضر عافية، فإذا حضر عافية ووافقهم قال أبو حنيفة: أثبتوها، وإن لم يوافقهم قال: لا تثبتوها. لا شك أن المناقشات العلمية وتبادل الآراء في المسائل له أثر بارز في صقل الأذهان وفي التدرب على استنباط الأحكام وممارسة الاجتهاد، ولذلك كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله يولي ذلك عناية تامة في دروسه ويدرب عليه أصحابه. وهناك نماذج كثيرة يعني في هذا الشأن، لكن يعني هنا أمر نختم به من أجل الوقت أوشك. كما كان لأبي حنيفة رحمه الله محبين، كان له أيضا أعداء وكانوا ينقمون عليه، وربما يعني قالوا فيه بعض الأقاويل من باب الحسد. ولذلك الخطيب البغدادي في تاريخه يعني رد ما يعني أو أورد ما قاله أصحاب المدح وأورد ما قاله أصحاب الذم من قدح في الإمام أبي حنيفة رحمه الله. والإمام ابن حجر الهيتمي رحمه الله ذكر يعني السبب في ذلك، وقال بأن الخطيب لم يقصد من إيراد ما قاله القادحين، لم يقصد من ذلك إلا جمع ما قيل في الرجل على عادة المؤرخين، ولم يقصد بذلك انتقاصه ولا الحط من مرتبته، بدليل أنه رحمه الله قدم كلام المادحين وأكثر منه، ومن نقل مآثره السابقة فهو في أكثرها إنما اعتمد أهل المناقب فيه على ما في تاريخ الخطيب، ثم عقبه بذكر كلام القادحين ليتبين أن الإمام من جملة الأكابر الذين لم يسلموا من خوض الحساد والجاهلين فيهم. ومما يدل على ذلك أيضا أن الأسانيد التي ذكرها للقدح لا يخلو غالبها من متكلم فيه أو مجهول، ولا يجوز إجماعا ثلم عرض مسلم بمثل ذلك، فكيف بإمام من أئمة المسلمين؟ يقول التاج السبكي: ينبغي يعني للمسترشد أن يسلك سبيل الأدب مع الأئمة الماضين، وألا ينظر إلى كلام بعضهم في بعض إلا إذا أتى المتكلم ببرهان واضح. ثم أيضا مع ذلك إن كان هناك مجال للتأويل وتحسين الظن فيأخذ به، وإلا فيضرب صفحا عما جرى بينهم، فالإنسان لم يخلق لمثل هذا.
فعليه أن يشتغل بما يعنيه ويدع ما لا يعنيه. أبو حنيفة رحمه الله يعني كان أيضا معظما لإمامه ومقدرا له، وكان مما أوصى به تلميذه الإمام محمد بن الحسن أبو يوسف، أوصى الإمام أبي يوسف رحمه الله بوصية، وكان مما جاء في وصيته أن عليه تعظيم السلطان. وصية طويلة يعني أيضا تحتاج في الحقيقة إلى دروس، إلى جلسات، لكن يعني الإمام أبو حنيفة رحمه الله كان من أئمة المسلمين ومن أئمة أهل السنة والجماعة، ومذهب أهل السنة والجماعة تعظيم أمر السلطان. وكان له موقف رحمه الله من الخوارج، كان له موقف أيضا من الخوارج، فقد ناظرهم في بداية الأمر، ناظرهم ثم تركهم بعد ذلك لما رأى ما هم عليه. نسأل الله جل وعلا أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضاه، ونسأله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، ونسأل الله جل وعلا أن يوفق أئمتنا وولاة أمورنا لما يحبه ويرضاه، ونسأله جل وعلا أن يحفظ بلادنا آمنة مطمئنة، ونسأل الله جل وعلا أن يصلح شباب المسلمين وأن يرزقهم الفقه في الدين، ونسأل الله جل وعلا للجميع التوفيق والسداد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا جميعا على حسن الاستماع والإنصات، والمعذرة أيضا على ترك بعض الأشياء المهمة التي لم يتسع لها الوقت، لكن لعل فيما قلناه إن شاء الله فائدة، وإلا كما قلت في الحقيقة يتفاجأ الإنسان بكم هائل من المعلومات حول هذا الإمام العلم، فيحتار ماذا يأخذ منها وماذا يترك، لكن لعلنا قد أتينا على أهم ما يحتاج إليه. نسأل الله جل وعلا أن يغفر للإمام أبي حنيفة، وأن يغفر لجميع المسلمين والمسلمات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.